نورت حربي. حربي تمام، اكتب لي تمام. تمام، مثل ما اتفقت معك راح اخليه يسوي. سلطان. تفضل. نط التسع مايكات، تعتذر اول شيء من حربي، تقول له اعتذر منك يا حربي لعيون خنجر العراقي. تنط على مايك 8 تقول اعتذر يا ابو وطن لعيون خنجر العراقي، وتنط على مايك 9 تقول اعتذر يا دوشكا لعيون خنجر العراقي. يلا بلش. والله يا اخي اعتذر منكم كلياتكم، بس مساح الصور كرمال الله امسحهم. لعيون من هو تعتذر؟ اعتذر منكم كلياتكم، بس مساح الصور كرمال الله امسحهم. اعتذر، يلا سوي مثل ما قلت لك، يلا اعتذر. يا اخي جانا اعتذر منكم كلياتكم واحد واحد، بس مساح الصور. مرة ثانية تندق بأحد من ربعي؟ والله يا اخي ما حدا اندق بالله يا زلمه، بس مساح الصور. طيب قول التوبة، قول التوبة. تكرم التوبة ليه؟ ما عاد تندق بأحد من الولد؟ ما اندق بيهم ليه؟ أكيد؟ أكيد إيه. رضيتوا يا حربي يا مستشار؟ رضيتوا هيك يكفيكم هيك الاعتذار؟ قول حربي آسف، اعتذر من حربي على البلوك اللي بلكته. حربي أنا آسف، اعتذر منك مع إنه مو حق على يديه. ضل شيء ثاني حربي؟ واعتذر كله لدوشكا، اعتذر منك لان بلكتك عشان بنت. يلا يلا يا سلطان اعتذر. انت اعتديت على الشباب وانا جاي اخذ حق الشباب، انا راح احط كتم. اعتذر من، لا تقول لي هدي شوي، لا تقول لي هدي شوي، اعتذر من الشباب، خلصني انت امسح الصور واكب لك غرابك. مو بينك تحكي بالحق. انا ما عندي حق، انا ما عندي حق، عندي اخواني بالدنيا كلها، تعرف شو يعني اشلع عيوني من شان اخواني. تفهم هذا الحكي؟ حربي ودوشكا وابو وطن اللي قرب عليهم شالخوا ببرنامج يلا كله. مين قرب لك عليهم؟ يلا اعتذر، اعتذر من ابو وطن، يلا اعتذر من ابو وطن. بعد واحد، يلا اعتذر من الدوشكا. اعتذر منك دوشكا. خالصين تمام حربي.